الحمد لله الملك المعبود ذي العطاء والمن والجود، واهب الحياة وخالق الوجود، الذي اتصف بالسمدية وتفرد بالوحدانية، والملائكة وأولو العلم على ذلك شهود. أشهد أن لا إله إلا الله الحي الحميد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ذو الخلق الحميد والرأي الرشيد والقول السديد. بلغ الرسالة على التحديد، وأدى الأمانة دون نقص أو مزيد. أما بعد، فمعاشر المسلمين، إن العقيدة الصحيحة هي الأساس الذي لا يقوم الدين إلا عليه، ولا تصح الأعمال إلا معه، كما قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. والمقصود بالعقيدة الإسلامية التي لا يقبل من المسلم غيرها فهي الإيمان الجازم بربوبية الله تعالى وألوهيته وأسمائه وصفاته وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وسائر ما ثبت من أمور الغيب وأصول الدين وما أجمع عليه السلف الصالح، والتسليم التام لله تعالى في الأمر والحكم والطاعة واتباع لرسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، إن العقيدة الإسلامية الصحيحة هي السبيل الوحيد للنجاة من عذاب الله تعالى، وهي التي تحدد علاقة العبيد بخالقهم جل وعلا، كما أنها تعصم المسلم من أن يتأثر بما يحيط به من عقائد فاسدة وتصورات زائغة وأفكار منحرفة. وإن الأعمال التي يعملها البشر لا تقبل منهم إلا إذا كانت خالصة من الشرك. لهذا كان إصلاح المعتقد هو أول ما يوليه الرسل الاهتمام البالغ، فأول ما يدعون إليه الأنبياء عبادة الله وحده وترك العبادة ما سواه، كما قال المولى جل وعلا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وهذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم يمكث في مكة بعد أن بعثه الله تعالى رسولا يدعو الناس إلى توحيد ربهم عز وجل وتصحيح العقيدة، لأنها هي ما تقوم عليها كل الديانة. وهكذا سار الأئمة المصلحون من بعده، وهو ما ينبغي أن يكون عليه الدعاة في كل زمان ومكان إلى أن تقوم الساعة. ولذا إن قبول الله تعالى للأعمال متوقف على تحقق التوحيد من العبد، وكمال أعمال العبد تتوقف على كمال التوحيد، فأي نقص في التوحيد قد يحبط العمل أو ينقصه عن كماله. فعلم بذلك أن الحاجة إلى العقيدة الإسلامية الصحيحة حاجة ضرورة ملحة، فإن القلب لا يمكن أن يحيا في طمأنينة ولا سعادة إلا بصحة العقيدة. فإذا غرست العقيدة الصحيحة في نفس العبد من العلم بالله وتوحيده ومحبته وخشيته وتعظيم أمره ونهيه والتصديق بوعده ووعيده، فإنه سيسعد في الدارين وسيسعد مجتمعه به، وذلك لكون صلاح سلوك الفرد تابع لصلاح عقيدته وسلامة أفكاره، وفساد سلوك الفرد تابع لفساد عقيدته وانحرافها. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.